السلام عليكم ورحمة الله. وصفتنا لليوم كعك بالتمر، رهيب جدا. كل من ذاق الكعك يسألني عن الطريقة، فقررت بفيديو اليوم أشرح كيف أسويه بالتفصيل. الطريقة سهلة جدا ومكونات الكعك متوفرة بكل بيت، ولمعرفة الطريقة تابعوا خطوات العمل. أولا بنبدأ بتجهيز التمر لحشو الكعك. بنحتاج نصف كيلو تمر، يعني نصف الكمية الموضحة بالفيديو. أنا سويت كيلو من عجينة التمر، الكمية الموضحة، لأني بسوي كمان عجينة ثانية بنفس المكونات يلي بالفيديو، لذلك سويت كمية التمر كيلو. حطيت على عجينة التمر ملعقة صغيرة هيل مطحون ناعم و2 ملاعق كبيرة زبدة. ممكن تحطوا نكهة قرفة أو شمر حسب النكهة يلي تفضلوها. بنعجن عجينة التمر تمام، وبعدين بننتقل لتشكيل عجينة التمر. بنشكل عجينة التمر بشكل طولي حسب حجم العجينة المفرودة يلي بوضحها لاحقا. كمية عجينة التمر الموضحة بسوي فيها 2 من كمية العجين يلي بالفيديو، وإذا بتسووا مقدار العجينة يلي بالفيديو اكتفوا فقط بنصف كيلو من عجينة التمر، ما يعادل 500 جرام. وبعدين بننتقل لتحضير عجينة الكعك. بنحتاج 4 أكواب دقيق أبيض، 2 ملاعق كبيرة حليب بودرة، ملعقة كبيرة ونصف سكر، ملعقة كبيرة خميرة فورية، ملعقة صغيرة بيكنج باودر، نصف ملعقة صغيرة فانيلا، ملعقة صغيرة ملح. بنخلط المكونات الجافة تمام. وبعدين بنحط نصف كوب زيت الذرة وكوب حليب دافئ، وبنخلط تمام حتى يلتم الدقيق. وبعدين بنعجن باليد حتى يلتم الدقيق بالكامل. هنا العجينة احتاجت إضافة حليب، ضفت كمان 2 ملعق كبيرة، يعني كمية الحليب المضافة كوب حليب دافئ و2 ملعق كبيرة. بمرحلة العجن ما نعجن العجينة زيادة عشان نحصل على كعك هش ومقرمش. أول ما تلتم العجينة وتصير معانا عجينة ملتمة نوقف عجن. بعدين بنغطي العجينة وبنخليها ترتاح مدة 5 دقائق قبل الفرد. ما نخلي العجينة ترتاح كتير، 5 دقائق فقط ونشتغل فيها. بنقسم العجينة إلى كرتين متساويتين. بنفرد الكرة الثانية، طبعا أنا فردت الكرة الأولى قبل التصوير عشان العجينة ما تخمر معي زيادة ويصير الكعك مثل الفطائر، يعني بنشتغل بالعجينة بنفس الوقت. بفرد الكرة الثانية فرد خفيف، وبعدين بنقطع الأطراف عشان يصير معي شكل مربع ويسهل علينا التشكيل. والعجينة يلي بقطعها بشكلها كمان لاحقا. وبعدين بنحط التمر بطرف العجينة، وبنلف العجينة لفة ونصف اللفة الثانية، وبنقطع العجينة.
وبسوي شوية ماء أو حليب بطرف العجينة. أنا سويت حليب. بنسوي الماء أو الحليب بطرف العجينة عشان تلصق العجينة وما تفتك أشكال الكعك أثناء الاستواء بالفرن. بنكمل تشكيل العجينة بالكامل أشكال رول. الكرة المفرودة الثانية عملت معي 4 رولات، وأيضا الكرة الأولى عملت معي 4 رولات. وبعد ما خلصنا تشكيل الرولات بنرتب الرولات الأربعة جنب بعض، وبنساوي الأطراف وبنقطع الزائد، وبعدين بنقطع الرولات حسب الحجم المرغوب. هنا حددت حجم الكعك بواحدة من الكعك يلي سويتها سابقا من العجينة المفرودة الأولى عشان نحصل على حجم تقريبي لجميع حبات الكعك. بعد ما نخلص تشكيل العجينة حسب حجم الكعك المرغوب بنضغط على كل واحدة باليد كما هو موضح عشان نحصل على شكل مرتب. وبعد ما خلصنا تشكيل العجينة بالكامل بندهن الصحن يلي بنسوي فيه الكعك بزيت أو سمن أو زبدة حسب المتوفر. وبنرص الكعك على الصحن بعد التشكيل مباشرة. وبعد ما رصينا الكعك في الصحن بننتقل لتجهيز خلطة دهن الكعك. بنحتاج بيضة كاملة ونصف ملعقة صغيرة خل ورشة نسكافيه عشان نحصل على تحميرة حلوة للكعك. بنخلط تمام وكده صارت خلطة دهن الكعك جاهزة.
بندهن الكعك من جميع النواحي عشان نحصل على تحميرة حلوة. وقبل دهن الكعك بالبيض بنسخن الفرن على درجة حرارة 200 مئوية لمدة 5 دقائق، وبعدين بندهن الكعك بالكامل. وبنزين الكعك بالسمسم الأبيض، وبعدين بنحط صحن الكعك في الفرن الساخن مسبقا من تحت لمدة ربع ساعة، وبعدين بنطفي تحت بعد ما يتحمروا من تحت، وبنشغل فوق على نار وسط حتى يستوي، مع تقليب الكعك من الجوانب حتى نحصل على تحميرة حلوة للكعك. وده شكل الكعك بعد التحمير. ما شاء الله، شكلهم يفتح النفس وطعمهم لذيذ جدا. جربوا الطريقة، متأكدة بتعجبكم أكيد. وأخيرا أتمنى تكونوا استمتعتوا في فيديو اليوم. شكرا للمتابعة، في أمان الله.